لكن الآن الوضع مختلف تماما، نازحون ومدمرون وشهداء ما فيش مقارنة إطلاقا ما بين أسواق الشهر هذا وأسواق العيد هذا زي أسواق العيد والسنة اللي فاتت. السنة اللي فاتت ما كانش في حرب وكانت الناس في بيوتها وكانت الناس بتشتري. سمع الله لمن حمده لك الحمد. والنجم والشجر يسجدان مرج البحرين يلتقي. زالت الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بيفرح القلوب، بيسعد القلوب انك تلاقي المسجد الاقصى عامر بالشكل هذا اللي بيسعدنا في الوضع اللي احنا فيه. الرحم معلقة بالعرش تقول من وصلني. جية العيد في الوضع اللي احنا فيه، في حرب لها أكثر من 6 شهور وسكرت اليوم 6 شهور. مش عيد، عيدنا احنا كشعب فلسطيني، كشعب غزة عيب. لا بهجة، لا فرح، لا سرور. احنا بنعيش بمعاناة، الله اللي بيعلم وحده كيف احنا عايشينها. الناس حزينة، تركت بيوتها وتركت أطفالها، يعني أطفال جزء منهم في المقبرة وجزء تحت الركام وجزء تم أسره وجزء ملقى في المستشفيات بسبب القصف علينا وعلى الشعب كله. هاي واحد عيدة معلمية، هاي الغلايب أخذت 30 شيكي.
العيد كيف العيد؟ هنصور